كيفاه في نهائي دوري ابطال افريقيا والفار ما يخدمش؟ وعليه هذا الكل ديما يصير في افريقيا، في الماما افريكا، وصار اليوم على الجيش الملكي المغربي. عليه كيفاه فار ما يخدمش اليوم في نهائي دوري ابطال افريقيا يا جماعة بين الجيش الملكي المغربي وسانتاوس؟ في الشوط الثاني جاء l'arbitre، جاء الحريمات، ال capitaine نتاع الجيش الملكي وال capitaine نتاع سانداوس، قال لهم الفار راهو توقف، الفار no working، ما يخدمش. قعدوا يستناو قرابة 15 دقيقة يشوفوا، يثبتوا، قصوا عليهم الفار. ومن بعديك قرروا كونه باش يكملوا deuxième mi-temps ما غير فار. كيفاه تكمل لي ماتش في نهائي دوري ابطال افريقيا ما غير فار؟ فسر لي، شكون وقف لي الفار؟ شكون موجود وقف الفار؟ شنو هي هذا؟ نلعب انا نهائي من غير فار؟ والله العظيم شفت النتيجة اللي ترى فيها توا، هذه الخسارة ب 1-0 للجيش الملكي، كانت تكون اكثر بياسر، خاصة في الشوط الثاني كانت فما اخطاء تحكيميه وضغط كبير على الحكم بصفة مش عاديه. الحمد لله، والله النتيجة كانت توفى 3-4 بالمرتاح. انا شو نقول توا؟ النهائي باش يكون في المغرب، واضح، امام جماهير المغرب. ما ينفع الكاس تخرج من المغرب. ليه ليه ليه؟ دوري ابطال افريقيا رسميا باش يكون عند الجيش الملكي. ما نفهم شيء يعني. الفار تحرقوه الفار، جماهيرهم ترعبوهم، شو اسمه، دوري ابطال افريقيا يكون كان عند الجيش الملكي، وكالعادة ونرجعوا نحتفلوا ديما الفرعون باش نقهروه.